السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو الثاني ديالنا إن شاء الله ديال درس l'argumentation، يعني غادي نشوفوا الفقرة الثانية الخاصة بلا سيتوياسيون دو l'argumentation ولا اللي كيتسموا بلي بروسيدي دو l'argumentation. المهم كتذكير، يعني في الحصة السابقة كنا شفنا لا ديفينيسيون، يعني التعريف تاع l'argumentation، وشفنا 3 ديال لي كاركتيرستيك اللي كيتميزوا بهم هاد النصوص الجدلية على النصوص الأخرى. En plus, شفنا l'objectif du discours argumentatif. اللي قلنا على أنه من الأهداف ديال discours argumentatif هو transmettre une conviction، يعني نقل واحد القناعة، délibérée المداولة أو كتسمى بالتشاور، justifier ou mettre en question يعني البرهنة، يعني كتبرهن على l'argumentation ديالك. بالنسبة لهذه الفقرة الثانية إن شاء الله يعني غادي نحاولوا نشوفوا لا سيتوياسيون دو l'argumentation، يعني الحالات ديال l'argumentation، يعني كيفاش كنعرفوا واحد الحالة ديال الجدال، مفهوم؟ ولا كيفاش كندرسوها. من أهم لي بروسيدي دو l'argumentation كاين عندنا لو تيم، يعني الموضوع، لا بروبليماتيك الإشكالية، لا تيز الأطروحة، لي زارغيمون الحجاج، و لي زيكزامبل اللي هما الأمثلة. دونك على بركة الله نشوفوا أول فقرة ديالنا. كما كتلاحظوا معايا هنايا يعني غادي نشوفوا لي بروسيدي دو l'argumentation، يعني الآليات ديال الجدل، quels que soient les domaines. Il est préférable de déterminer la situation d'argumentation en moyenne des questions suivantes. يعني مهما كان يعني المجال كيتفضل دائما نحددوا الحالة ديال الجدل باستعمال الأسئلة التالية: quel est le sujet ou le propos، يعني كنقولوا شنو هو الموضوع اللي كاين عندنا، sujet هو البروبونيت نفس المعنى، à quel domaine appartient-il، اش من مجال لاش كينتمي هاد لا سيتوياسيون ديال l'argumentation، واش السيونس العلوم، سونتي الصحة، سبور الرياضة، ليتيراتور الأدب، بوليتيك السياسة إتسيتيرا. quel est l'objet de controverse، يعني شنو هو الموضوع ديال الجدل، de quel problème s'agit-il، اشنا هو الإشكال اللي كاين عندنا، quel est l'argumentateur، شكون هو المجادل، un individu، un groupe، واش هو فرد أو جماعة، quel est l'auditoire ou le public cible، يعني شكون هو الجمهور ولا اللي كنقصدوا به لو بوبليك سيبلي، يعني الجمهور المستهدف، est-il présent ou absent، يعني واش هو حاضر أو غائب، واش كاين ولا غائب. dans quel but argumentant، يعني اش من هدف علاش كنتجادلوا، quelle est l'idée، شنو هي الفكرة اللي عندنا، quelle thèse veut-on faire accepter، شنو هي الأطروحة اللي بغينا نقبلوها، par quel moyen، عن طريق شنو هما الأدوات اللي استخدمنا، يعني بأي وسيلة، des arguments rationnels، واش هما حجج يعني منطقية عقلانية، non rationnels يعني غير عقلانية. غادي نحاول نعطيكم واحد ليكزامبل يعني باش تفهموا فيه مزيان كيفاش كنستخدموا هاد لي كيستيون باش نتلقاو لا سيتوياسيون d'argumentation. كاين عندنا واحد ليكزيرسيس هنايا اللي مطلوب منا فيه ديتيرميني لا سيتوياسيون دو l'argumentation. عندنا لو سوجي هو لا hausse des frais de scolarité à l'université، يعني الارتفاع ديال الرسوم الجامعية، يعني الخلاص ديال الجامعة. لو تيم هنا غادي خصنا نحددو شنو هو لو تيم ديالنا، يعني الموضوع ديالنا. هاد لو تيم الفرق بينه وبين سوجي، لو تيم هو كيقدر يكون عام، مفهوم؟ يعني كيقدر يكون واحد الموضوع كبير، هذاك الموضوع الكبير مشتق منه لي سوجي، يعني كنستخرجوا منهم لي سوجي. اوكي. لا بروبليماتيك، faut-il accepter la hausse des frais de scolarité، واش نقبلوا الزياده ديال الرسوم الدراسيه، هذا معطي لينا في المعطيات. l'argumentateur، يعني شكون هو اللي غيكون مجادل، l'auditoire، شكون هو الجمهور ولا داك المتلقي الريسيبتور، لو بوت، شنو هو الهدف ديالنا من هاد l'argumentation،
او لي موين شنو هما الامكانيات ولا الادوات اللي استخدمنا في هاد لارغيمونطاسيون. هنا في لا ريبونس ديالنا كما كتلاحظوا معايا عندي واحد ليكزامبل. لو سوجي لا hausse des frais de scolarité à l'université، يعني الارتفاع كما قلنا ديال الرسوم الجامعيه. لو تيم هو celui de l'éducation، يعني داك الشيء كيكون مرتبط بالتعليم. لا problématique faut-il accepter la hausse des frais de scolarité، واش يمكن لينا نقبلوا الارتفاع ديال الرسوم المدرسيه. هذا هو الاشكال ديالنا في هذا الموضوع. l'argumentateur اللي هو ليميتور، يعني المجادل هو ذاك المرسل. l'association des étudiants، يعني تقدر تكون جمعيات ديال الطلاب. l'auditoire، يعني الجمهور ولا كنسميوه بلو ريسيبتور، يعني المستقبل. يقدر يكون لو غوفرنمون، يعني الحكومه. et en particulier وبالاخص le ministre de l'enseignement supérieur، يعني وبالاخص وزير التعليم العالي. هذا هو l'auditoire. Le but، يعني الهدف ديالنا empêcher la hausse prévue، يعني منع الارتفاع المتوقع. Donc la thèse est la hausse est inacceptable، يعني الارتفاع غير مقبول. يعني الأطروحة ديالتنا هنايا في هذا الموضوع ولا في هذه لا سيتوياسيون دارغيمونطاسيون هي الرفض ديال الارتفاع، يعني الزيادة غير مقبولة. Les moyennes هما عبارة عن des arguments à l'appui de la thèse، يعني حجج داعمة للأطروحة. des arguments contre la thèse adverse، يعني حجج ضد الأطروحة المعاكسة ولا المعارضة. يعني كيكون عندنا حجج مؤيدة للأطروحة ديالنا وفي نفس الوقت عندنا حجج معارضة للأطروحة المنافسة ديالتنا. دونك هذا واحد ليكزامبل ديالنا اللي حاولنا فيه يعني on détermine la situation d'argumentation. Dans une argumentation orale ou écrite, soit qu'un émetteur délibère avant de prendre une décision, soit qu'il tente de faire admettre une thèse à quelqu'un. يعني قال لك في الجدال الشفوي أو الكتابي يعني كيكون عندنا إما هذاك ليميتور يعني المتحدث يعني كيحاول يتشاور قبل ما ياخذ شي قرار، أو كيحاول يقنع شي شخص بالأطروحة ديالو. يعني دائما حنا في واحد لاغيمونطاسيون سواء اورال سواء اكري كيكون عندنا شي شخص كيحاول يتشاور قبل ما يتخذ شي قرار، ولا كيحاول يقنع كيلكان بالأطروحة ديالو. بوغ y arriver يعني باش نقدروا نحققوا يعني هاد الهدفين يعني ديال التشاور قبل ما نتخذوا شي قرار ولا ديال نقنعوا شي شخص، il sert d'argument pertinent يعني كيحاول يستخدم داك ليميتور d'argument pertinent يعني حجاج مرتبطة en relation directe avec l'idée qu'il soutient يعني كتكون مرتبطة بشكل مباشر مع الفكرة اللي كيدعم، et crédible وكتكون أيضا معقولة يعني qu'elle juge acceptable يعني اللي عندها واحد لا valeur acceptable يعني واحد المنطق نقدروا نقبلوه. Les procédés de l'argumentation se présentent comme suite. الآليات ديال الجدل كنقدموها كالتالي. أول حاجة اللي عندنا أكيد يعني في البروسيدي دو l'argumentation اللي هي لو تيم الموضوع. يعني حنا بغينا نتجادلوا نديروا عملية الجدال خاصنا شي موضوع علاش غادي نجادلوا مفهوم. دونك لو تيم est un sujet de discussion plus ou moins précis. يعني هنا كما قلنا لو تيم كيعني الموضوع بالعربية هو عبارة عن سوجي يعني هو عبارة عن موضوع نيت ديال النقاش كيكون أكثر أو أقل دقة. يعني يقدر يكون واحد الموضوع عام كبير ويقدر يكون دقيق. هذا هو المقصود بلو تيم مفهوم. يعني يقدر هذا لو تيم يكون عبارة عن سوجي يعني بلو بريسي دقيق، ولا يقدر يكون عبارة عن سوجي موان بريسي يعني أقل دقة يعني عام. إكزامبل دو تيم هنا مثال ديال الموضوع تاع لو تيم. Les transformations du marché du travail يعني التحولات ديال سوق الشغل.
يعني هذا موضوع كبير. كنلاحظوا انه عندنا دي ترانسفورماسيون دي مارشي دو ترافاي، يعني التحولات ديال سوق الشغل. لي سوجي اكستري يعني المواضيع المقتطفه منه من هذا لو تيم، نقدروا نخرجوا منه شوماج دي جون، يعني بطاله الشباب، ديفيزيون دو ترافاي تقسيم ديال العمل، ترافاي فيمينا العمل يعني النسائي، راسيزم او ترافاي العنصريه في العمل، ريدكسيون دو طون دو ترافاي تقليل وقت العمل، كونديسيون دو ترافاي اللي هي ظروف العمل. كنلاحظوا على ان هادو كلهم دي سوجي اكستري من هاد لو تيم. دونك كما قلنا اول بروسيدي دو لارغيمونطاسيون هو لو تيم اللي قلنا على انه لو تيم est un sujet de discussion plus ou moins précis. قمر سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل قمر سيدنا النبي قمر